السلام عليكم. هو احنا هنفضل مرعوبين كده على طول؟ يعني كل ما واحد يعطس او يكح جنبنا نفتكر انه عنده كورونا فيروس؟ طب نفرق ازاي بين الكورونا وبين الزكام العادي او الانفلونزا؟ انا هقول لكم. الشخص عنده رشح او بيعطس او عنده وجع في الزور مثلا، يبقى غالبا دي انفلونزا عادية، لان كورونا فيروس غالبا بيأثر على الجهاز التنفسي السفلي. يعني ايه؟ يعني بيعمل ضيق في التنفس، الواحد كده مش بيبقى قادر ياخد نفسه، وبيبقى بيعمل كمان كحة ناشفة، وده اللي بنخاف منه اكتر، خصوصا لو الشخص ده جاي من سفر او اتعرض لاي حد عنده كورونا. فالاحسن ان هو يروح المستشفى ويعمل تحاليل كاملة علشان يطمن على نفسه. بس في حاجة مهمة قوي لازم ان احنا نعرفها. الكورونا ليها 14 يوم incubation period، اللي هي فترة الحضانة. يعني ايه؟ يعني الشخص ممكن يفضل 14 يوم ما عندوش اي اعراض، لكن في نفس الوقت بيكون معدي. علشان كده دايما بنقول ان الوقاية احسن من العلاج، خصوصا العلاج ده اصلا مش موجود. يعني ايه؟ يعني نهتم بالنظافة وتهوية المكان، نبعد عن الاماكن المزدحمة، نغسل ونطهر ايدينا كويس قوي. ما ننساش ان كل ما صحتنا بتكون كويسة، كل ما نسبة الإصابة بالمرض بتكون أقل. وحتى لو بعد الشر الواحد عيا، المناعة بتاعته بتقدر تتغلب على المرض أحسن. فبنرجع نقول إن الجود نيوتريشن والإكسرسايز أهم حاجة. ولو حد بقى فيكم عنده أي أخبار جديدة عن انتشار المرض والكورونا، يعني يا ريت يشارك معنا في الكومنتس تحت. وما تنساش أهم حاجة إنكم take care of yourself and stay healthy.